باش بقات تصنت الكره. شحال وصلنا؟ 250. لا فوزيه. 350. زيد شوية، عاد زيد شوية. دابا الثمن خلي ما نقدرش نبيع، نقدر نحتفظ به زعما عندي وصافي. وهذا ماشي تحفة، ولكن الشكل ديالو زوين. الشكل ديالو زوين، انا متفق معك انه ماشي تحفة. ماشي تحفة كاع. ديكور صافي. ديالو زوين، دابا بحال كتبيع راديو على شكل gramophone. ما عنده لا histoire لا والو. صافي، ويكونوا تنتجوا منهم الالوفات، زعما ماشي غير هذا اللي كاين. وانما زوين. ولكن زوين، انا ما تنمشيش انه زوين. شنو بان لك اسي عبد الرحيم؟ اخويا. هاد les objets بحال هكا، نسولك سؤال وجيه، شحال الثمن اللي غادي يرضيك فيه مثلا؟ هي ما عاوتاني ما يكونش overestimated، ما يكونش عاوتاني نازل على القيمة ديالو. 1000 درهم. بزاف بيني وبينك، بزاف. تكون بحثتي عليه في الانترنت شوية، سولتي. ما بحثت. انه جديد، ما surtout قلبت، ماشي قلبت. عنده، ما عندوش تاريخ، يعني غالبا مصنوع في اسيا، لكن récemment. بامكاننا نلقاو واقيلا بهذاك الثمن. اللي تشوفه. جديد. ها 500 درهم. انا عاب بوحدي زدتك، عرفتي علاش زدتك؟ غنسولك سؤال واخا خاص شوية. غرباوي ولا غرباوي ولا شراردي؟ جبلي. جبلي. جبلي، ولكن ساكن في الغرب. ساكن في ساكن في الغرب. جرف ملحة. ومنين من جباله؟ منين؟ جباله كبيرة. جباله كبيرة من وزان. وزان. بيت البلدية. بيت الزيتون. ديال وزان. زعما سي سالم. قال لك مرحبا بالشرفه دوزان. بارك الله فيك، الله يخطيك، الله يعاون والديك. شنو قلت يا سي عبد الرحيم؟ لا، ما نقدرش نبيع. يزيد شي واحد على 500؟ زيدوا شوية ونخ شوية وتلاقاو ودير الله يسخر. انا صراحة عجبني الشكل ديالو، وهادو هما les types اللي هو اللي عجبك شوية زيدوا شوية، هو ينقص شوية. الله يسخر كي قال سي اديب. نديرو المتاويه السي عبد. 1000 درهم زعما ثمن. لا لا، بزاف. نديرو متاويه، شوف، نديرو متاويه. لو كان original في ديك الحجم وما خدامش يسوى 1000 درهم. اتفق معاك. الا كان original وقديم عنده التاريخ وما خدامش. ودابا خدام ماشي original يسوى. ولا تقلبات ديك الواحد من هنا ترجع من الجهة الاخرى. اش بالك؟